لأن القرآن بحر البركات ومعينها الصافي، وصفه الله تعالى بالبركة في بعض آياته. وكل ما في القرآن من مقاصد عظيمة وأهداف سامية وحكم وأحكام وعقائد وأخبار تحفها البركة من كل جانب. وقبل نزول القرآن كان الناس وخاصة العرب لا وزن لهم ولا قيمة ولا مكانة، فلما شع نور القرآن من مهبط الوحي تحولت أحوال الناس ببركة القرآن، وتغيرت طباعهم، وفتح الله عليهم من بركات الأرض. ومتى عادت الأمة لكتابها ومنبع بركتها حصل لهم ما حصل لأسلافهم، وأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم. وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.